Alors, je reste toujours avec les exemples qui concernent les titres de participation. Ce sont des immobilisations financières. Alors, يقول لي توا في l'exemple الثالث, l'entreprise X possède 1000 titres de participation achetés à 50 dinars le titre. Donc, هذيك 50 dinars le titre, هذيك c'est le V0. Le V0 هي 50 fois 1000, يعني شريناهم ب 50 مليون الأسهم هذوما. باهي. Alors, chez Colli, en première question, il le 31-12 de l'année N, le cours moyen des titres en bourse s'élève à 46 dinars. Donc, الأسهم اللي احنا شارينهم ب 50 هيك ال V0 متاعنا هي 50 راهو le 31-12 de l'année N طاحت قيمتهم وولات 46 دينار. C'est une diminution de la valeur de titre. Cette diminution n'est pas irréversible, elle est réversible, elle n'est pas définitive. Donc, je dois constater la provision pour la première fois. Pour constater la provision pour la première fois, c'est la yesr. Je vais débiter le compte dotation aux amortissements et aux provisions et je vais créditer le compte provision pour dépréciation des titres de participation. قداش الفالور توا اللي باش نحطها نتاع البروفيزيون هي الفالور نتاع الخساره. دونك الخساره قداش هي 50 الا 46 multiplié par 1000. دونك باش نلقى 4 في 1000 ça fait 4000. Donc هذيك c'est la provision que j'ai constatée la première année. باهي نمشي توا للعام اللي بعد 31-12 N plus 1. يقول لي راهو le cours moyen تاع les titres en bourse s'élève à 44. Donc نمشي نقول احنا شريناهم ب50 اليوم سومهم ولا 44. دونك قداش يلزمني بروفيزيون خاطر طاحت القيمة. دونك يلزمني بروفيزيون 50 إلا 44 يعني 6 multiplié par 1000 يلزمني بروفيزيون 6000 هكا ولا. alors يلزمني بروفيزيون 6000 اور انا عمناول عملت ديجا بروفيزيون 4 ملايين. مو قلنا متاع عمناول ما تنحاش مادام ما نحيتهاش. دونك 4 ملايين نحبوا نردوها 6 ملايين خاطر الريسك زاد متاع الخساره. السوم شرينا ب50 ومن بعد سومهم ولا 46 ومن بعد سومهم ولا 44. دونك الخساره تمشي وتزيد لو ريسك نتاع الخساره يمشي ويزيد. دونك لازمني انا نزيد في البروفيزيون. دونك كيفاش نزيد في البروفيزيون بارابور على لاني ديرنيير كيف نفس l'écriture قلنا كيما الكرياسيون كيما l'augmentation. Je vais débiter dotation aux amortissements et je vais créditer provision pour dépréciation والvaleur هي 2000 دينار. دونك توا كي نشوف الكونت نتاع البروفيزيون تاعي فيه شنو نلقى انا حليته عمناول صبيت فيه 4 ملايين والسنه زدت صبيت فيه 2000 اخرين. دونك هو توا فيه 6 ملايين اللي هي الفالور اللي انا حاجتي بها au 31-12 n plus 1. داكوغ به نتعدى. يقول لي توا au 31-12 n plus 2 le cours نتاع لي تيتر هذوما ولا 47 دينار. alors هات نشوف نعمل حساباتي ديما راني نقارن بارابور للفي زيرو. شو نقول احنا شريناهم ب50 اليوم سومهم 47. دونك نعمل لا ديفيرونس خاطر باقي سي اون بيرت ملتيبليي بار 1000 تيتر. دونك باش نلقى 3 في 1000. دونك باش نلقى ثم ريسك متاع خساره ب3 ملايين. دونك يلزم البروفيزيون تاعي تكون 3 ملايين. اور انا عمناول ووت عمناول عملت بروفيزيون. البروفيزيون نتاع عمناول ووت عمناول قداش عطاوني في الكونت الكل. دونك ما ننساوش. دونك عمناول عملنا 4000 ووت عمناول حطينا 4000 وعمناول زدنا 2000 باش ولاو 6. توا نحبهم يوليو 3 خاطر زاد طلع البريم تاع الاكسيون. دونك شنعمل يلزمني نقص من الكونت بروفيزيون 3 ملايين باش يبدا السولد نتاعي 3000. هذاك هو اللي انا حاجتي بيه. D'accord? Donc, je dois diminuer la provision. Donc, كيفاش نقص من البروفيزيون؟ حكينا ديجا في الموضوع. نقص من البروفيزيون وقت اللي je débite le compte provision et je crédite le compte reprise sur amortissement et provision ونحط المونطون اللي أنا باش نقصه من الكونت باش يولي السولد متاعي فيه 3000 ما عادش 6000. D'accord? به je continue. دونك كيف نقول انا توا اللي الكونت بروفيزيون تاعي فيه 3000 برك بعد ما نقصت منها البروفيزيون يعني
puisque هما 1000 سهم يعني كل سهم أنا عامل له بروفيزيون ب3 دينارات داكوغ باهي يجي توا شنو يقول لي يقول لي le premier 4 n plus 3 l'entreprise X cède de son titre donc باش تبيع 200 سهم au prix de 56 dinars par chèque donc l'entreprise اليوم في n plus 3 في le premier 4 باش تبيع ماك 1000 سهم اللي عندها باش تبيع منهم 200 وباش تبيعهم ب 56 دينار alors نذكركم لهنا احنا توا رانا في الاكتيف نون كورون يعني نحكيو على دي زيموبيليزاسيون مادام نحكيو على دي زيموبيليزاسيون وقت اللي يتباعوا لي زيموبيليزاسيون هذوما يلزمني نتعدى بك ليتاب اللي شفناهم قبيله كيما وقت اللي بعنا لو تيران ومادام بعناهم لي تيتر هذوما يلزم البروفيزيون نتاعهم تتنحى مادام هما ايموبيليزاسيون دونك البروفيزيون نتاعهم باش تصير لها انولاسيون كيفاش تصير لها انولاسيون تصير لها انولاسيون بالكونت لوي ميم كيما قبيله هاي باش نشوفوا توا لي زيتاب وما تنساوش اللي احنا باش نحكيو كان على 200 سهم برك ماناش باش نبيعوا ال1000 الكل باهي الوغ دونك لي 200 تيتر هذوما الفي زيرو نتاعهم قداش الفي زيرو نتاعهم هو 50 دينار احنا شريناهم السهم ولا في 200 على خاطر ما باش نحكيو كان على 200 اللي بعناهم تجي 10 ملايين دونك هذيك الفي زيرو نتاع لي تيتر فوندو باهي قداش عملنا لهم بروفيزيون الكل في الكل فينالمون هالي تيتر هذوما قلنا 3000 عملنا من الأول 4 بعد 2 ولاو 6 ونقصنا 3 ولاو 3 دونك هي لا بروفيزيون كونستاتي سي 3 دينار بار تيتر دونك 3 فوا 200 باش نلقى البروفيزيون نتاعهم 600 باهي دوا شنو نعمل توا مادام نحكي على ايموبيليزاسيون دونك باش نخدم كيما خدمنا التيران باش نلوج الفي سي ان اللي هي في 0 موان لا بروفيزيون الفي 0 هي 10 ملايين والبروفيزيون نتاع 200 سهم اكاها وهما 600 دينار دونك باش نعمل 10 ملايين الا 600 باش نلقى الفي سي ان باش تطلع عنا 9400 لا في سي ان هايكا دونك لا في سي ان هي 9400 توا بعد ما لقيت الفي سي ان باش نلوج le résultat de session le résultat de session c'est le prix de session moins la VCN قداش هو لو بري دو سيسيون قال لي راني بعت السهم ب 56 دينار دونك 56 في 200 يجيو 11200 دونك لو بري دو سيسيون هو 11200 نحي منه لا في سي ان 9 ملايين و400 دونك باش نلقى اللي ثم ان ريزولتا كي بوزيتيف اللي هو 1,800,000 وقتها نحكيو على برودوي نت سور سيسيون دو فالور موبيليير داكوغ باهي الوغ نجي توا نعمل ليكريتور كونتابل نتاعي دونك في ليكريتور كونتابل اول حاجه باش نبدا بيها قلنا مادام ثم 200 سهم تباعوا دونك اون برانسيب يلزم البروفيزيون نتاعهم ال سانول كيفاش جانول البروفيزيون نتاعهم اللي هي 600 دينار je vais débiter le compte provision pour dépréciation des titres de participation et je vais créditer titre de participation j'annule la provision contre le compte نتاع البيان اللي بعناه d'accord et je vais annuler هاك 600 دينار هذوكم اللي هما البروفيزيون نتاع 200 سهم نتاعنا برك باهي ensuite je vais constater le résultat de session donc بالنسبة ليا بعت البيان متاعي ب11,200 هاكا دخلوا للبنك عندي un produit net sur cession de valeur mobilière c'est un profit ب1,800,000 d'accord et puis le compte titre de participation هو اللي انا باش نعمل بيه l'équilibre donc je vais le créditer خاطر هنا عندي 11,200 وهنا 1,800,000 donc هنا يلزمني 9,400,000 باش نحطهم في الكونت titre de participation donc le compte titre de participation il a été crédité ب600 و ب9,400,000 اللي هما كي نجمعهم مع بعضهم يجيو 10 ملايين اللي هما الفي زيرو متاع 200 سهم اللي بعتهم اكاهو داكوغ فوالا دونك juste لهنا une petite correction بربي سامحوني le produit net sur cession de valeur mobilière 757 راهو مش 756 داكوغ فوالا